السلام عليكم البنات، مرحبا بكم معايا اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم لقطات من الاصلاح اللي درت في الدار اللي كريت. كيف كتلاحظوا معايا البنات، هنايا المعلم كيشطب في داك القصدير من الفوق ويحيد فيه، حيدو لاحو على برا. وما تخيلوش البنات اشنو لقى ما بين الكونت بلاكي والقصدير. كيف كتشوفوا معايا غادي تشوفوه مزيان، نتوما غتشوفوه دابا مزيان. لقى 20 عش ديال الفرخ، ولقى الفراخ ميتين. علاش؟ كانت هذيك الريحه كانت مجهده بزاف، ما تخيلوش هذيك الريحه كيفاش كانت. حتى من المعلم دابا فاش كان كيحيد في هادشي دار واحد الكمامه على نيفو باش ما تطلعش هذيك، باش ما تدخلش ليه ديك الريحه النيفو. كانت واحد الريحه مجهده بزاف. هو دابا كيحيد في هاد القصدير وعاد غيحيد هذاك الشيء غادي يشطبه. ها هو دابا البنات كيشطب فيه. شوفوا هاد العشاش شحال، وشوفوا هذاك المهم كانت روينه فوق هذاك الكونت بلاكي الصراحه. شوفوا القصدير كيف كان من الفوق، من تحت القصدير. الله يحسن عوان هذا المعلم وصافي. هذيك الريحه اللي كانت الصراحه حنايا في الدار، وكانت هذيك الريحه مجهده كتدخل لينا. وهو دابا كيشطب فيه. شوفوا هذا الشيء ديال العشاش وديال الفراخ لقى الفراخ ميتين بزاف تماك. المهم حيد هذيك الروينه كامله، وداك القصدير حيدو لاحو على برا. وهذا الشيء كامل غادي يتعاود كيف غتشوفوا معايا في الفيديو حتى الاخير ان شاء الله. شوفوا معايا حتى الاخير باش تعرفوا اشنو اللي تبدل هنايا. وهنايا كيف كتلاحظوا البنات، هنايا كان من بعد ما حيد هذاك الشيء اللي فوق الكونت بلاكي، هنايا كان كيقاد في تيدور بيه بالمسمار. الكونت بلاكي كان هذاك الكونت بلاكي كان هابط بزاف، غترجعوا للفيديو اللي من قبل وغتشوفوا كان هابط، ودابا كيقاد فيه بالمسمار. وهنايا راه كيقادو في هذيك التخليطه ديال السيمه وديال سميتو باش غيقادها من الفوق. غادي يدور به كامل من الفوق. وهنايا البنات، هنايا الداخل ديال الكوزينه مع هذيك البلاصه اللي كان فيها اللي قاد دابا من الفوق، من بعد ما قاد القصدير من الفوق والكونت بلاكي، دابا داز الكوزينه من الداخل، دار ليها الفورمه، عمرها مزيان ودابا تيقاد ليها هاد الفورمه. ومن بعد ما غيقاد الفورمه غادي يدير ليها السيمه باش تولي الارضيه ديالها ملسه، حيت هذه هي اللي رجعت انا كوزينه. حيدت الاخرى اللي كان فيها البوطاجي ودرت هذه اللي حدا الكراج، هي اللي رجعت كوزينه. غتشوفوا الاصلاح اللي داز فيها. وهذه البنات هي اللي كانت كوزينه وحيدتها انا، درتها بيت نعاس. حيدنا منها هاد البوطاجي ورجعتها بيت نعاس. غتشوفوا معايا ان شاء الله في الاخير. When you want to get off the darkest. وهنايا كان تيدير ليا في الكوزينه اللي درت، اللي كان دار فيها الفورمه، تيدير ليا زاد فيها في البوطاجي ودار فيها هذا الكادر، وغيركب ليا البيبان.
المهم زدت فيها هاد البوطاجي من الفوق. ها هو هذا هذاك اللي حيدنا من الكوزينه الاخرى حيدو، حاول يحيدو بالاصطيل وقسم منه، قادو على قد هذاك البوطاجي وغيركبو تماك باش غنزيد فيها. ها هو البنات كيف لاحظتوا معايا، ها هو دابا من بعد ما ركبه ها هو زاد فيها هاد الزياده. وهنايا هذا هو البيت اللي رجعت بيت النعاس، ها هو البوطاجي اللي حيد، ها هي بقات البلاصه ديالو مطراسيه. المهم درنا حنا داكشي علاش قدرنا، واخا زدنا شويه في الفلوس على داكشي اللي قال لينا مول الدار. المهم قادينا فين نديرو حويجنا وفين. وهنايا هاد اللي فوق البوطاجي اللي كان من الفوق. ندور لكم دابا بالبيت كامل باش غتشوفوه، ودرنا فيه واحد السريجم غتشوفوه معايا باش يولي البيت مهوي شويه، ما يبقاش البيت مع البيت صغير شويه، ما يبقاش مخنوق. ها هو كيف كتشوفوا ندور معاه دابا كامل. المهم درنا داكشي علاش قدرنا. ها هو هاد السريجم من الفوق، ها هو نقرب ليه باش تشوفوه. درنا هاد السريجم كيشوف للبيت الاخر اللي حدا الكوزينه، ولا مدخل بعدا واحد تيدخل الضوء تيدخل حتى الهواء، ما بقاش هذاك البيت مزموت. The gravity pulls you straight down. Earth from a bird's eye view. You should grow feathers and see this too. When you want to get off the darkest ground. وهذا البنات لافابو اللي كاين فوق البوطاجي كان مكرفس بزاف وحكيته. المهم درت ليه البرودوي وحكيته، وغتشوفوا معايا دابا كيفاش ولا. وغنكتفي البنات بهذا القدر. وإلا عجبكم البنات هذا الفيديو ما تنساونيش من اللايك والمشاركه في القناه وتفعيل الجرس باش يوصلكم اي جديد ان شاء الله. وشكرا.